السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم. مركز سلطان تصليح الإلكترونيات، تصليح شاشات ليد بلازما LCD. اليوم عنا مكنسة كهرباء بيكو مثل ما اننا شايفين. اجتني صاحبة قال لي وقفت فد مرة. انا فكيت طبعا البراغي هون مشان الوقت. فكينا هدول البراغي تمام. وهي الكيس هون غلط تركيب الكيس، هو جايب كيس جديد بحسبه انه من الكيس يعني، وهون اسفنجة ماله رايحة ما مبينة، والكيس كان مركبه غلط، حيطه حطت هيك يعني لما بحط الخرطوم بدخل الوسخ كلياته لجوا. انا الموتور طبعا هو راح، نحن مشان الوقت مثل ما اوه شايفين. تفرجوا كيف هذا الوسخ كله وسخ، هذا كلياته وسخ. هذا داخل من هون على الموتور بعدين طلع لهون، وايش مسايب الموتور طبعا. هون الموتور بنشوف مع بعض. اها شايفين. والله هي نشيلها، هي الطقة هاي. واو عنا مثل ما احنا شايفين. تفرجوا شلون الدارة مغطية بهالوسخ هذا. شايفين. هلا اول موتور انضرب سبب كل هالوسخ اللي اجا دخل، هو عدى على الموتور اول بعدين طبعا اجا لهون. فتخيلوا هالكم هذا الوسخ يلي دخل بالموتور وطلع من هون، فتخيل ايش بصير. هلا بدي اوقف الفيديو شوي بس نغير الموتور، بس حبيت اورجيكم شقد طلع وسخ من جواتها. تفرجوا هذا الوسخ كلياته من جواتها. شايفين. هاي مثل ما شايفين كمان هون عنا هاي الموتور القديم. تفرج قد محشى وسخ. شايفين بيع هيك الوسخ. هاي موتور بداله ألماني كمان، وهي هون بعد التنظيف مثل ما شفتوا شقد كان في وسخ. تمام. هلا بدنا نركب هدول الموتورات. الموتور بداله هذا محروق تشرب. تمام. وهي هون عنا هون كمان هدول بنركبهم داخل الموتور والشرطان الكهرباء. ما ننساهم كمان. شايفين. الوسخ حتى داخل عن فيشة، عن فيشة ما يريحنا نحط الفيش. راح اوقف الفيديو. هي هون عم نركب الموتور. نعزل الشركة فيه بس شيء نركبه مظبوط. أنا بريد بتأكد تركيب مظبوط بس بصير الضغط مظبوط. ما بكون التركيب مظبوط، الضغط الهواء بهرب من هون ومن هون يعني. فلذلك واحد يتأكد أفضل. هنا هاي الدارة هذا هون في كبل كهرباء نوصل على الدارة زي ما شايفين.
هذا الحساس هون. شايفين؟ والله هي كتلة الدارة نضل شبسات مثل ما شايفين هون. هاي هاي الاسفنجة تبعيتها هون كمان الحماية ما يطلع من البودرة لورا كمان. هذا بس هيك نجربه تجربة هسه نتأكد أول ما نضوب. تمام بيشتغل ده. بسم الله. بوقف الفيديو بشد البراغي برجع بورجيكم صعبة كيف. هلا هون عم نشد البراغي شايفين. هاي الاسفنجة تيجي من ورا. هي قد ما صار حرارة نشيل البراغي نضب على بعضها. كيف هلا هاي السنجة من عنا بدنا نحط له اياها نحن هون كرمال ايش يعني الموتور ما يسحب الوسخ لجوا، ما يدخل وسخ على الموتور. يعني نحن من انظره بنقول له اللي عليه اللي يعمله انه ما يحط كيس بالغلط. تمام حتى في وسخ لسه. وقف هيدي لأنه ما لها فلتة عم نطبق لها نحن تطبيق. هذا الشي غلط انه يكون بلا فلتة، يدخل الوسخ للموتور ويرجع بنضرب.
شايفين كيف؟ هلا هيك منع الوسخ يدخل على الموتور. بنفس الوقت الكيس بتركب هيك بقى، هو لقلها يمكن هذا لقلها او لغيرها، بس هو هيك يعني. المهم انه هذا القفل يمسكه من هون، والكيس ما يكون مشقوق. تأكد انه ما انشق معنا او شي، ونسكر بعدين. تمام. تمام. لا تنسوا الاشتراك واللايك بالقناة.